السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المشاهدين والمشاهدات الكرام، نتمنى من الله كلشي يكون بخير وعلى خير، ولقاكم هذا الفيديو بالصحة والسلامة وطول العمر باش ما تمنيتو ان شاء الله يا ربي. فيديو جديد ونهار جديد، فيديو الصراحة مميز رائع، نتمنى من الله يكون من الاعجاب ديالكم. غنشارك معكم البطبوط معمر بالطريقة ديالي بالخضر، على الطريقة ديالي. نتمنى من الله كما قلت لكم نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. بسم الله على بركة الله، نبداو الفيديو ديالنا على الصلاة على نبينا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وصحابه اجمعين. بسم الله على بركة الله، ندوزو لطريقه المقادير وطريقه التحضير. خليكم معنا ما تمشيو فين، وانتم معنا كما قلت لكم. الصراحة البطبوط كيجي رائع، يا سلام تبارك الله ما شاء الله، اللهم زد وبارك. مشاهدكم حقكم في الجنة. واخا ما شاركاش معكم العجينة والحشوه، المهم نتوما ديروا الحشوه اللي تكون من نسبكم وتكون موجودة عندكم في البيت. صراحة هاد الحشوه اللي درت موجودة في كل بيت، اقتصادية ورائعة الصراحة. المهم هي الطريقة شاركتها معكم، نتمنى من الله تكون من الاعجاب ديالكم. واخا ما شاركت معكم الحشوه والعجينه، المهم هاد الحشوه تبارك الله كتجي رائعة كما قلت لكم، فيها الفلفله، خيزو، ال courgette، القرم ديال داك الشيء اللي كنديروا الكسكسو. كنقطعوا الخضار ديالنا رقاق، كنشل البصله، شوية ديال الثومه، الدجاج، التوابل فيها سكنجبير، الخرقوم عواد، البزار، الزعتر، شوية ديال الهريسه، شوية ديال la sauce soja، زيت العود. المهم كنشحروا كاع التوابل مع شوية ديال الملح على حسب الذوق. هادشي اللي كاين في هاد الحشوه كتجي الصراحة صدقوني رائعة، يا سلام. اللي وليداتو ما كياكلوش لي الخضر فهاد الطريقة ياكلوهم بعينيهم مغمضين. كنشحروا الخضر وكنخليو المقله مجهده مزيان باش ما نجهدوهاش عاوتاني بزاف وما نخليوهاش ناقصه باش ما يطلقوش لينا الخضر الماء. والمهم كنشحرهم وكنخليوها، كنكون شحرتها مزيان وطيبتها بالتوابل ديالها وكلشي، كنخليها جانبا ونخليها تبرد مزيان. كنزيد ليها ملي كتكون واجدة كنزيد ليها الفرماج صافي، كنخليوها جانبا حتى تبرد لينا الحشوه مزيان باش ما تقطعش لينا العجينة ديالنا. كندوزو نعجنو العجينة، بما تبرد الحشوه كيخمر لينا العجين. العجينة حتى هي كندلكوها مزيان، ما تكون جارية ما تكون، المهم تكون العجينة شاده في راسها وندلكها مزيان باش تعطيكم الضعف في الخدمة ديالها. الصراحة كتجي رائعة، يا سلام ما شاء الله. صافي كتقرصوا مباشرة، كتلويو الخبزات ديالكم بحال هكا، تعمروا وتبداو من ملي كتكونوا مسالين كتبداو من الاولى، كيكونوا رطبين ودغيا دغيا تبارك الله ما شاء الله، كيجي ساهل ومغذي صحي الصراحة. نتوما الحشوه تبارك الله كتجي رائعة، يا سلام. كنعمروا الخبيزات ديالنا، البطيبيطات ديالنا كما كتشاهدوا كلشي امامكم في الفيديو. الصراحة لا فيديو شاهد على نفسه، كنخبزوهم على الطريقة. هانتوما كما كتشاهدوا تبارك الله كيشهيو وكيفتحوا الشهية صراحة. العين كتاكل العين قبل الفم. ايوا الله يطعمنا ويطعمكم حلال، الله يدوم علينا نعمه ويحفظها من الزوال. الحمد لله على نعم الله، الله يجعل ربي يبارك لنا ويبارك لكم في كل النعمة رزقها لنا يا ربي. وانتم معنا، خليكم معنا فيديو، ما تنساوناش من j'aime، ما تنساوناش تبارطاجيو لنا الفيديو ديالنا مع حبابكم مع معز عليكم، وما تنساوش تفعلوا الجرس وتبارطاجيو الفيديو باش ان شاء الله يوصلكم كل جديد على قناة فكرة الطبخ، قناتنا وقناتكم. نتمنى من الله نكون خفيفة على قلوبكم ويكون هذا الفيديو من الاعجاب ديالكم. غير صدقوني وجربوا، الصراحة كيستحق منكم التجربة، رائع كيجي الصراحة في هذا البرد، يا سلام مغذي. ديروا السكروت، ال goûter، الفطور، فما درتو تبارك الله كيجي معاه. بصحتكم وراحتكم، بصحتنا حنا وراحتنا. والمهم هذه هي الطريقة شاركتها معكم، نتمنى من الله تكونوا من الاقبال ديال من الاعجاب ديالكم. ولا عجبتكم الحشوه ولا عجبكم الطريقة ديال هاد الحشوه قولوها لي نشاركها معكم مرة اخرى ان شاء الله. مرحبا. الا كانت شي حاجة ما موضحاش لكم في الفيديو قولوها لي في التعاليق ديالكم. ونتمنى من الله كما قلت لكم تجربوا وتردوا عليا في التعاليق ديالكم الزوينة بحالكم كيف جاكم. وجي نجيمو ولا تخممو نتعاونو حنا خوت، كاع اللي دار اللي تعاون مع خو مسلم عمر ربي ما يحشمو ولا يضيعو، حنا خوت من الاسلام. ايوا الصراحة راكم مشاهدين العزاز الغاليين، خوتنا وخواتنا الكرام. صراحة واخا كنطول عليكم الهضرة وكنطول عليكم la vidéo، نتمنى من الله تقبلوا عليا. كنرتاح ملي كنهضر معكم الصراحة، راكم خوتنا وعائلة الثانية ديالنا، ربي يخليكم لينا. والمهم هذا هو la vidéo ديالنا، هذا هي النهاية ديال la vidéo ديالنا ديال اليوم. نتمنى من الله يكون من الاعجاب ديالكم، تبارك الله عليكم، السلام عليكم. خليت لكم لهنا وراحة البال الى الفيديو القادم ان شاء الله. وانتم تبارك الله ما شاء الله ما شهيتكمش حقكم في الجنة، كيجي يا سلام رائع، كيجي بنين مع داك المذاق ديال الفرماج والزعتر. الصراحة ما عندي ما نقول، تجربوا عاد تحكموا. نتمنى من الله تجربوه، تبارك الله ما شاء الله راه كيجي يا سلام. الصراحة هذه هي الطريقة ديالي بغيت نشاركها معكم. ما تبارك الله راه كلشي كيعرف يطيب، غير هي كله الطريقة ديالو. نتمنى من الله تقبلوه. السلام عليكم كما قلت لكم، خليت لكم لهنا وراحة البال الى الفيديو القادم ان شاء الله. ونتمنى من الله يكون هذا الفيديو من الاعجاب ديالكم. ما تنساو اختكم من جيجي نجيمو لا تخمموا، بارطاجيو لينا الفيديو وديروا لينا j'aime، وما تنساوناش من التعاليق ديالكم الصراحة اللي كتفرحنا وكتعطينا الطاقة ايجابية. وانتم معنا، خليكم معنا، مرحبا بالناس الجداد، مرحبا بالناس القدام، والسلام عليكم.